مرحبا بك. عسلامة، بالله باش نسألك خويا، أنا في تليفوني معمول renvoi، ما نعرفش معناها كي نسكر تليفوني يجيهم في شو اسمه messagerie vocale répondeur، اي répondeur هذاك كيف نحيه؟ هذا؟ لا مش على ال numéro هذايا، ما عطيني كيف نحيه. يطلبنا من الحق ولا تطلبنا منه كان نحيوه، نحن نحيوه معي. انتم تنحيوه من اخي. سامحني باش نسألك، ولات أوريدو هي؟ والله ما سمعت مش. قلت لك ما عادش تونيزيانا ولات أوريدو. اي لا مش هي جديدة، يعني juste لسه بتبدل وكهو مش. هو يعني les mêmes avantages que les mêmes services يعني اللي موجودين، يعني شيء باش يتبدل، بالعكس فما حاجات جدد باش تتبدل. اي هم خاطر سمعت قالوا لي قطريين ولا شنو هي الحكاية؟ يعني هذيك هي يعني يعني هما côté service و côté يعني les mêmes services، يعني هما اللي باش يقعدوا، فهمت؟ ولي ويعني هو كي ولا اسمه أوريدو، يعني ولات firme mère وكل شيء، donc ولات internationale، يعني فما حاجات اللي باش يوليو رخاص وباش يخرجوا جدد. فما حاجات باش يرخاص وفما des services جدد باش يخرجوا ما كانوش قبل، donc c'est un avantage. انت من قبل تخدم معناها مع تونيزيانا تو تخدم انت يعني معاه؟ والله انا هذه طلبت تونيزيان donc. خاطر ليه انا juste انت ما صاحبي ما عندك حتى دخل يعني في الامور هذيا، اما نحب نوصل لهم message نقول لهم يا قطريين لا اريد ولا الزبي، فما تعصبة ليهم تونس رانا كي الزبي نحن، واريدوا منيكين وقطري قطري يعطيهم عصبة يرضحوهم للكل. ما صار مني مكالمة.